قبل كل شيء نشكر كل الضيوف اللي راهم موجودين معنا اليوم، ومنهم السفير تاع دولة فلسطين، الإخوة والأخوات الضيوف، وكذلك الإخوة اللي راهم يمثلوا الصحافة الوطنية. في البداية ولا بد نتكلموا شوية على المشوار اللي قدموا عام 54. عام 54 ما جيناش هكذاك بصدفة.